كيفكم، شو الاخبار؟ انا سليمان كنعان من سوريا. هي اول حلقة بالقناة. ترددت كثير، يعني هي بعد تاجيل سنة ونص تقريبا. من سنة ونص واني بدي بلش، بس الاسباب اللي خلتني انه اتأنى شوي، كان عندي يعني خوف من الفشل يعني. بس طبعا صنعت كثير محتويات وتخطيت هاي المرحلة وواجهت مخاوفي. يعني هلا اللي ما بيعرف، يعني في قناتين انا بشتغل عليهم على اليوتيوب، وهذول القناتين ما حدا بيعرف يعني مين صاحب القنوات هي، لانه بشتغل بالذكاء الاصطناعي، بنزل حلقات بالذكاء الاصطناعي وما حدا لحد هسه بيعرف صاحب هي القنوات. وقت نوصل ان شاء الله، ان شاء الله ال 50,000 مشترك راح تتفاجئوا يعني بالرقم، بس انا طموحي عالي كثير. لما نوصل 50,000 مشترك راح نزل حلقة وفرجيكم على هي القنوات، ويعني اصدمكم بهي القنوات. طبعا وحدة أجنبية ووحدة عربية قنوات، وأنا بعد عندي أكثر من مشروع من القنوات هي، راح أسوي الثالثة بعد فترة. إن شاء الله نكون هيك، تكون بداية المشوار معكم، بداية الطريق، بداية النجاح، ومن صفر مشترك ل إن شاء الله ما بعرف قديش راح نوصل. طبعا عند كل يعني لما 100 مشترك راح جاوب على أسئلتكم، على 1000 مشترك راح جاوب على أسئلة على الانستا. هلا بحط حساب الانستا على 1000 مشترك، على ال 10,000 وهيك يعني إن شاء الله، ما بعرف ما بعرف. وإن شاء الله يكون الطريق حلو معكم. طبعا ما راح يكون سهل يعني. أول حلقة وسنة ونص كانت يعني الفكرة من سنة ونص لحتى بلشت، فما بعرف الحلقات الجاية كيف راح يكون شكلها وكيف راح تكون بالضبط. هي أول حلقة بالقناة، أول حلقة بالقناة. مرحبا، كيفكم، شو الأخبار؟ أني خيكم من سوريا. اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس، اشتركوا بحساب الانستا، وطبعا في حساب على التيك توك.